لا ينصح تتبعه من طرف الأطفال أقل من 10 سنوات. أمضرة اشنو؟ والله ما يزقلوه راه مشى فيها. هي القضية مزيرة عند الرئيس، كيبيض بيضة هنا وبيضة في العش. السوق ها هو والقنطرة فين هي؟ الله يلحقكم لولادكم على خير، الله يخليكم ويرحم لكم الوالدين. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. كي داز الاجتماع السي بوعلام؟ مزيان، انا ديما نيشان وما عندهم ما يصبروا مني. وكنتي ديما نيشان. الحمد لله، ما ديت لحد ما تعديت على حد، درت لكم terrain ديال الكره ودرت لكم تفرقه، واش بغيتو مازال؟ هي على هاد حساب الانتخابات الجاية ضامنه. الله يهديك، فين حنا وفين الانتخابات الجاية؟ دجاج العشاره كيتكتف مع العصر. الدكالي ما بغيتش تجي تعزز الصفوف ديال الفريق؟ هاد الساعة مازال. ايوا الدراري كلهم موجودين، خاصهم غتا، ولا بغيتيني انا موجود. نيشان قال لك، الله ينعل اللي ما يحشم. ونيشان بحال المنجل ومعول علينا قال لك، وعول. عمرني ما شفت واحد داير ال marché من الواد لهي وناسي القنطرة. وترى ما ناسي والو، راه بالعاني دار ال marché من الجهة الاخرى اللي من ليه باش ياكل فلوس القنطرة. ها الكلام، وانا عييت معاه. السي بوعلام، السي بوعلام كله قيس، عرفتي باش كيجاوبني؟ حتى نولي انا رئيس الجماعة ورا ما نقيس. المرة الجاية نشوفوا. السعديه، السعديه، انت فين غادي تكون مشات هادي عاوتاني؟ لقيتي ليا شي حد اللي غبرها عليا ولا لا؟ راني سايرة نقلب، انا خدامه معاك، غير صبري شوية. شوهتني في الدرب، نهار وما طال وهي تابعه الكره بحال شي زفري في الزنقة. حاسه بك، كي شتي دابا انا كنقلب ليه على شي كويري بحالها اللي تفاهم معاه. كويري؟ تي انا ما بغيت كويري، واش ما بقاوش ولاد الناس؟ موجودين. فين هما؟ ايوا يصاوب الله. واش بغيتيها دير ليا شي فضيحة؟ عاد تلقاي ليا ديك الساعة انت ولد الناس. صوب الله يصوب الله. سمع، اي والله يخلفها الحاجة. شوفي قلبي ليا على شي راجل فين ما كان جيبيه ليه هو الاول. دابا غادا نمشي نجيبها هي الاولى بعدا وحد الله. ايه الله يكثر خيرك. الله يعاونك. الله يعاونك. صاحبي طرقوا، ادخل عليها راجل، ادخل واقف هنا عندي. وي لا لا، ما تدخلش يا كره، ما تدخلش يا كره، هذا ماشي كره، هذا ماشي لعب، ماشي لعب هذا. ميسي محسن ميسي توش جميلة، لعبه كره جميلة. وين وقاسني وقاسني كفرة قاسني، لا قاسني ولا لا قاسني. انا هذه ماشي كورة، والله ما كورة. لا عندي انا ما نلعبش. كفرة، لا لا كفرة، علاش كفرة؟ oui لا oui oui لا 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 oui ما قصدهاش بنتي، ما قصدهاش. لا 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 ما قصدهاش، ما قصدهاش. واش السعديه؟ واش تعيش كلمة؟ وانت زيدي فكرتيني، زيدي. لا لا فين غبرتي عليا؟ وتقول على السلام، انا خدامه معاك. كاين شي خويا راه جديدة. على الخطرة لقيت لك واحد البنت اللي تليق بك. ياك ما عاوتاني شي وحده شارفه خصها فين تلصق. ما تحكم حتى تعرف بنت من هي. بنت من؟ بنت الحاج. الحاج؟ الحاج مول البركوات. واربعة البركوات وفيرما وسبعة المحلابات وستة العمارات فاسفي وفران وثلاثة الكاميوات وحانوت كبيرة في فرنسا وسعدات كالاغوست. لا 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 لا، شوفي لي شي حاجة أخرى، هادشي بزاف عليك. لاغوست إلا مشيتي تفلتي هاد الهمزة راك غتندم. شي كنت مع شي حد آخر كنت طار لك بيها. قلت أنا مع راساتي لاغوست هو الأول. ليش؟ المفروض انت اللي تشرح. راه كيضحكوا عليك والو. وما يصوروا الفلوس وانتم تبقاو تنحتوا تما. علي انا استحمل. قال كثير. قولوا ولادكم كي شغل نوضوا شغل والو راه كيضحكوا عليكم مع التصاور. والله لا كان على التصاور هادو. يلا نقعد مع بعض. هادو وين نبكي عليهم. ما تحقش اشبح بينكم. شكون؟ السلام عليكم. زيد. والله العظيم. عليك. عشيت ولا بقى؟ معشيت. بس يا امان بس. ودعاء وحشيت. عيب علاش كتشوف هادو سامية العين يمشي. ودابا الناس كلها كتقول نصوتوا على الحاج. علي لا تزربش، بشوية بشوية خلي تتفوت هاد اللجنة اللي جات نشوفوا واش غادا دير، عاد نشوفوا روسنا هنا. وان اللجنة دير شغلها وحنا نديروا شغلنا، راه حتى واحد ما بقى كيقولها فيه زوينة. إيه راه حاولوا حتى واحد ما يقولها فيه زوينة، ما كيشاور حد، ما كيدير بري حد، كيدير داكشي اللي قال لي راسو. ولكن انا لو وليت رئيس الجماعة ما غاديش ندير بحالهم ولي دايز في الزنقة والناس كيلعنوا فيا. هادشي علاش الناس باغية تصوت عليك انت. واش غادي ندير انا؟ هاد بوعلام باش نجح. وباش نجح دار فرقه الكورة. ايوا انا اش خاصني ندير؟ دير فرقه الكورة. هو دارها لهيه في درب الحجر، حنا نديروها هنا في درب العوينة. علي ياك ما غادي نخسروا الفلوس فاش؟ الحاج غير شوية غير شوية غير شوية. ولكن انا ما كنفهمش في الكورة انا. هادشي ما تخممش فيه، انا المستشار ديالك، ومن دروك نفكروا كيفاش نجمعوا اللعابه. الحاج الا وليتي رئيس ديال الجماعة ما تنسانيش. ولا لا ننساك، حنا دراري. ولا طلعتي للبرلمان عاوتاني. هادشي فيه البرلمان واشنو؟ شوف علي والله وقعدت تفشيت البرلمان ترجلي برجلك صافي. يلا ولا لا من هنا ولا من هنا، راه نسيتيني. راني خدامه غير معاك، لقيت لك واحد بنت الناس اللي تليق بك. ربي ربي. شكون هي؟ بنت الحاج. الحاج اللي عنده البركوات؟ عنده 4 المراكب وفيرما و7 المحلابات و6 العمارات فاسفي وفران و3 الكاميوات وحانوت كبيرة في فرنسا. غناك الله. وانت ما في راسك راني خدام عنده. ومن بعد وراه ما غيبغيش. هي ما عرفتيش مننا اش كتسمع. عرفتي لا مشيتي تا درتي هاد القضية امي مننا غنعطيك ال double. ما تعطينيش ال double، عطيني اللي اتفقت معاك عليه. وراه باقي ما خلصونيش. وانت يخلصوك قطعه في الدار. خليني نفكر. انت ما باغيش تتزوج وغتبقى غير كتراوغ. وراه الزواج هذا عليه خص الواحد يفكر. سيدي زيد فكر فكر. وزعما هي قابله. واش بغيتي بنت الحاج؟ وراه هذيك راه بحال اختي، والحاج بغى يولي رئيس الجماعة وهذه هي الوجيبه. واش جاب الجماعة للزواج؟ هو باش يربح في الانتخابات خصو يدير فرقه ديال الكره بحال بوعلام، والفرقة ديال الكره خصها كويريه معلمين بحالك. انا غادي نتكلف لك بها. وما عمرني حملتها. غتلقى ما احسن. وراه انا كنعرف اللي يليق لك. ثاني غتبقى بحال هكا. وترجل اصاحبي شوية، تترجل مالك. واش جاب دابا هاد الهضرة هادي للرجله؟ وراه كبرتي هاد الدكالي، راه كبرتي. اجي عليا جاك هاد النهار، ما عمرك هضرتي معايا في هاد الموضوع. ايوا انت اخويا اللي ديما ساكت، ما كتقول والو. باش غنعرفك انا راه باغي نتزوج اصاحبي؟ باش انا ما باغيش نتزوج. راك باغي، غير ما مدخلهاش لراسك. ياك ولعب لعب. علاش داكشي ما قلتي لي والو؟ اش درتي فاش؟ كلشي هو هذاك الحاج، كلشي عندنا مزيان. عندنا الدكالي هو الاول. الدكالي اللي في البرلمان ولا؟ الحاج راني هضر معاك على الكره، على الفرقة. هذاك الدكالي الحجيجي ما هذاك تا هو. وهذاك الدكالي راه من الكويريه المخيرين في ال village. عجيب اسيدي والله الا العجب. وغادي نشوفوا langouste. Langouste كان كيكتب في واحد ال journal ديال الرياضة شحال هادي، ما فراسكش؟ لا ما في راسيش. وكنقول قبل ما يضربوا كاميو. هذا ضربوا كاميو، هذا هو اللي غيتكلف لينا ب l'entraînement. علي ما ديراش مني قل الصواب، ياك ما هالبيعه وشريه غادي دينا شله فلوس. الحاج راه هضرت معاك قلت لك غير شوية غير شوية وصافي. راه نوح البراد خور ديال اتاي. علي هذا هو الوقت باش تشوف شغالاتك، وعافاك فطر ليا بهذا الشيء راه داركنا الوقت. يلا الله يرضي عليك. هاي موتشو. نعم الحاج. تعرف langouste؟ ها الحاج. سير عفا ولدي بجري كلموا لي، يلا سير. واخا الحاج. انت مالك على الدخان مالك؟ تكلم الحاج. سير الله على سلعه. Langouste اسمعني مزيان، حل ودنيك مزيان، بغي يقول لك عليه شي كلام. Langouste الحاج بغى يصاوب لينا فرقه ديال الكره. هو ما قلتي والو اسيدي. فرقه ديال الكره سمعتها، هذاك الشغل وانا كنفهم فيه. وين نتوما جاوكم هادشي؟ لا راه هادشي علاش الحاج هنا، راه بغاك تعاونو وتخدم معاه توقف معاه. و langouste راه معاك داويين، راه هذا السي الحاج بغى يصاوب لنا فرقه ديال الكره. ولاش؟ وراه هذاك السي بوعلام داير فرقه والحاج ما يديرهاش. كيشتي نطفرو. وبوعلام مع مخرويد، الكره ما كتبغيش تخلوي. حنا ما عندنا ما نديرو بالتخلويد. خلنا عليك بالله على تقليدك. واش هذاك بوعلام اللي داير فرقه احسن مني انا؟ لا ماشي احسن منك حاشا، واني هو قادر بها مصلحته. راه يعني راه هادشي اللي الحاج ضده، والناس كلها ما بقاتش بغات بوعلام، وباش حنا نهرسوه في الانتخابات الجاية نديرو حتى حنا فرقه ديالنا، وهالحاج واقف معانا. وهادي راه السياسة، وقولها لي من الصباح. حتى هي راه كنعرف فيها مزيان. هادشي اللي بغيناك اسيدي تكلف لينا بالدراري، وحيد عليك هاد الكارو بال détail. ها هي حاجة نقولها لك من هنا، انا راه ما بيني وبين الكره عا الخير والاحسان قد السماء مع الارض. ها هي كل ما هو اوراق، رخصه، شكاية، الرباط، ضربوه على كتافي. وانا راني غادي نتكلف لكم بالادارة وبالفلوس، وانا نقابل الدراري. ها هادشي اللي بغينا، دربهم لينا اسيدي. واش غادي يدربوا؟ انا راه بغيتو يجمعهم، ياك كيعرفوا يلعبوا. لا الحاج المدرب لا بد منه، ضروري. ضروري الحاج، راه باش نربحوا خاصنا الخطة تكتيك. لا والله ما كيعرفوا يلعبوا حاجة. لا بلاتي كون كانوا يعرفوا يلعبوا اش غيحتاجوا لهذا اللي يدربهم ولا الخطة ولا هاد الحرام اللي كدوا عليه؟ لا لا سيد الحاج، لا لا خطه مهمة، وزيدونا نعدي واحد الخطة جهنميه، techniquement pratiquement psychiquement، خاصني فريقه. عرفت اش غدير؟ الحاجة اللي تسبق الاولى هي غادي تدور وتجمع الدراري، كل من هو كيعرف يلعب كره غادي تجمعي ليه. لا سيد الحاج لا، هذه لا، غادي تجمع الدراري كنا غادي نقلبوا عليهم. شحال غتعطيوني؟ ما نعطيك والو، ياك كتحب الرجال. سي الحاج غادي نعطيك انا واحد النظرية، قلبوا على شي واحد اخر من غيري انا. لانغوست، لا خليه يمشي. لانغوست خليه يمشي علي، انا داوي معاك. خلي، حنا جينا عنده وكبرنا به وسير كينفق عندنا في كتيفاته من درك، سير خليه يمشي. لانغوست ريح ريح ريح. فلوس فلوس فلوس، علي دويتي معايا يسبق لك فلوس وما الاولين، ياك على اللعب تا هو نعطيو فين فلوس. السي الحاج الله يهديك، انت كتضل كاع النهار وتتابع الفلوس. عاك لا ديش علينا. وعلى من غندي سي الحاج؟ اخ سيدي على الواحد. شحال بغيتي؟ الحاج تفاصيل نهضروا فيهم من بعد. لانغوست تهلا. على الوالد. انت معروف. شي كارو خويا؟ ما بقيناش كنبيعو الكارو. عرفت مالو هذا؟ سطا ولا مالو؟ ماشي بعيد الان ملي كنشوفوا ملاعب فارغة صحيحه، يعني كيحز في النفس اننا نشوفوا الكره الوطنية تراجعت بهذا الشكل الكبير. عطية عطية عطية. الستينيات السبعينيات الثمانينات حتى التسعينيات. السعديه الله يرضي عليك بنيتي، لما في السرية هادو مالهم درك من الصباح هما يتضاربوا على هذيك الجلدة بلا فايده. علاش درك؟ تيلعبوا كره خاصهم يخشيوها في ديك الشبكة. خيار. oui سير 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 سير. ودروك اللي خشى الاول هو اللي يربح. لا لا لا، دابا حتى كيسالي الماتش وكيحسبوا شحال دخلوا. اللي دخل بزاف هو اللي ربح. وشحال داك تاع الوقت كيلعبوا في هادشي كامل؟ اوه اوه اوه. ساعة ونص. ساعة ونص وما يتجاراو جنونه. يديروا لو عفاريت سيدنا سليمان. بعض بعض. تابعونا هذه المباراة في المركب الرياضي محمد. كرة داخل المربع وسط اللاعب حفيظ. بيلانتي. الحكم يعلن عن شيء وتعود. كيف عار الله بيك؟ مالو؟ ربحوا؟ دائما في الستينيات وفي السبعينيات كانت بطولة قوية بالأندية اللي ذكرتي وما بين الأندية اللي ذكرت حوالي 30,000 متفرج. واش بصح بغا يدير فرقة الكرة؟ شكون اللي قال لك انت؟ ايوا الدرب كله راه في خبار. الدرب هذوك راه ما كيلقاو ما يديروا، كيبقاو يتلاهاو في الهضرة. انا الصباح كنت جاي ضرب، اللي لقاني كيسولني كيقول لي واش هذيك الطفلة بنتك تخطبت؟ ندي عليهم تا هما. ايوا خاصها تخطب نيت باش تجمع راسها، النهار كله هي تبع ديك الكره تخبط فيها وتهرس في البيبان. قراناتها تجوجوا وولدوا 4 ديال الدراري. انا راه غنتزوج برولاندينو. اش هذاك المسندر اللي معلقه؟ والله لا دخل عليا. قلت لك كان كتاب لي مال. انا اللي بغاتو بنتي نجيبو له لعبه الكتان. شكون اللي كيعرف يلعب كرة مزيان؟ اللي كيعرف يكور يهز يدو. شحال قيدتي دابا؟ سبعة. سبعة، الله يجعل البركة. لا ما يمكن، شوف خاصنا 11 لاعب. لاش 11 لاعب؟ ايوا هذا هو القانون. قانون شكون اللي دار هذا القانون؟ باركوا على قدو كاع كنشقوا به البحر صيف وشتا ليل ونهار، اللي كيباش ديالو ما كيتعداش 13 خلق. هادو باغيين يلعبوا خاصهم 11. وهذا هو القانون الحاج. غدا من القناة عند الحاج اللي تقيد. يلا كملوا خدمتكم. ديال لانكوس شحال باقي خاصك دابا؟ خاصني أربعة. أربعة؟ علاش ما نجيبوش هذاك اللي مشهور من الخارج حنا كاع ونهنيو روسنا من هادشي؟ راه هذاك البارح الدريه بنتي عاد قالت لي سميتو البارح. شنو يطو؟ لا حليمة. قال لها هذاك اللي ضلوا يهتروا به الدراري نهار كامل وما طال في القهوة. رونالدينيو. هذاك نورالدينيو، علاش ما نجيبوش حنا ونهنيو روسنا من هادشي؟ ولا انت راه غالي بزاف هو. انت شحال كاع شحال كيطلب كاع؟ والله يهديك راه غالي هو. تمام، حنا علاش بغينا نشدو عام؟ راه غادي نشدو عام شهرين تنوقفوا على رجلينا وتفوت الانتخابات ونقطعوا ليه نصيفطوا. شحال غادي تطلب ديال الفلوس الشهرين ديال الخدمة ديال اللعب؟ ولا واش باغي يلعب ما كيسوى والو كاينين. انا كانت هذه حسن كاع. تاسير تحنزز فيا تاسير تخدم. تعال غادي نديروا فرقه، انا فرقتي ولا نقول غيدربكم وتا حاجة ما تخصك. طلع تا حاجة صافي غتطلع. لا انا نعرف بوك. طلع بسلامه الدراري. يلا بسلامه. يلا سيدي يلا تا حاجة ما تخصك مالك ما تخافش كنا نترينو صافي. هادشي تكور معنا في الفرقة وما يخصك حتى خير ان شاء الله. راه الا شدنا القدام شي حاجة غيتهلا فيك. لنقوس شحال باقي لك خاصنا من واحد؟ خاصنا لاعب واحد وحارس. حارس؟ اي قول لي كيغاردي الشبكة. ايوا هذاك راه واقف اللي كان يديرو وديريه الثاني ياك عواقف. واقف؟ واخا سيدي عواقف. قال لك واقف. لعب كبير تدوز لعب. خالي هاك اشتري ديالك. دير حيد عنا النخلة غادي تجلخ لنا الطابوق. قال لك واقف قال لك. السلام عليكم. عرفوا شو واحد الطفل اسمه خنيشيش؟ لاش بغيتي؟ لا يكور معنا. علاش عندكم سيدي؟ عندنا واحد الفريق الا بغيت تكور معنا يلا مرحبا. هو انا. ايوا سير جمع حوايجاتك الا بغيت تكور. واخا نمشي نجيب حوايجي من هنا ونجي. يلا طلق راسك. شكرا. سلام. جبتي حوايجك؟ ما عندي حوايج، هادشي اللي كاين. وعندك فين تسكن؟ لا، ويني ماشي مشكل، نسكن عند اختي. والفرقة يلاه بدات، ما عندهاش فين تسكنك. وين ان شاء الله الا زدنا لقدام غنتهلاو فيكم. ياك الحاج؟ هي عايكونوا رجاله ويحمروا الوجه وراه تا حاجة ما تخصهم. والفرقة ديالك اش غدير معاه؟ ما غادي ندير معاهم والو. الدنيا هانيه. كيتسالوني شي فلوس. ها اللي قلنا فلوس فلوس فلوس، ما كاينش اللي يدوي معاه وما يسبقش فلوسه من الاولين. شحال كيتسالوك؟ ماشي بزاف. شحال؟ 100 درهم. وي 100 كاملة. شريت بها كتمه ديال الكره في الموسم. عطية لانكوس لا عندك تما عطية تعطيه انا عطية تندير عادل وعادل هاك عطي هادي لعب سلام صافي. ها وقول لهم راه غنرجع شي نهار. الله يعاون. الحاج عافاك الا موقف واحد الدقيقة. علاش وقفتينا هنا وليد؟ ياك لاباس؟ بغيت توسع؟ انزل سير الخلا. لا الحاج خاصني نقول لك شي حاجة. اشنو؟ الفلوس؟ غنهضروا فيهم من بعد. لا ماشي على الفلوس. ايوا شنو؟ كي شتي نتوما جيتو كتقلبوا على خنيشيش ياك؟ ماشي هو انا. ماشي هو انت؟ واش جاي دير هنا؟ حتى انا كنعرف نلعب. وعلاش ما قلتيهاش؟ علاش؟ كي شتو نتوما جيتو كتقلبوا على واحد اخر وما غاديش ديوها فيا انايا. والله الحاج تا كنعرف نلعب. نزل الحاج غير جربني وإلا ما عرفتش نلعب رجع بحالاتي. نزل يا من طوموبيل. نزل عطيني اتساع. الله يرحم الوالدين الحاج غير جرب. نزل الكذاب اللي ولدك ملي ما تاش خنيشيش لا كتخدشش فينا الله يخدشش لك الضلوع. نزل سير بحالك. الحاج لا مزوق فيك الحاج. شوف والله ما لعبتي مزيان انت وقفك عند جدرميه. لا بدي زينة. اسمك بعدا؟ العيساوي. عيساوي وعمى. لا بدي زينة نيت. حيتم اجي سمعت الهضرة ديال شي فرقه ما فرقه. فرقه ديالك؟ ديال الشعر وديال الكراسي. يا مالها؟ سير كتكبي فيها. يا مالها خويا كاين شي قانون في الدنيا يمنع لي نكبي فرقه ولا؟ الجماعة ديالنا صغيرة وفرقه وحده بزاف عليها. ها ما قلتي عيب. حيد اخويا الفرقة ديالك الحاج والكره بعد عليها. وبعد عليها وقعدت ما غتخسر غير فلوسك. اسيدي انا باغي نخسر فلوسك، انا بغيت ما يبقى عندي تفرق. باغي تحك معايا وخلاص. وعلاش ما نتحكش معاك؟ يا ديال الرياضة كتبغي الاحتكاك. الرياضة تاع سمعت انتخابات قريبه بغيتي تزاحم معايا. لا كاينه شي انتخابات؟ والله ما في راس. غير ما في راسك والو الشيباني. ودابا تشوف هاد الكره بشحال غادي تخرج عليك. دابا نشوف. واش كديروا؟ سيروا تلعبوا، سيروا خليو السيد يخدم في خاطرو، هادشي ديالكم. سيروا سيروا سيروا. قاد قاد، انت باقي واحد هنا. هز شوية، تا شوية على اليمين ديالك. سيروا وليدي، وسيروا سيروا. انت ما عارفش اليمنى من اليسرى، اليمين اللي يدك اللي من هنا. هز شوية هاك، زيد زيد هاك، قاد قاد، هات شوف شوف، هات دير على الحرف وهز شوية هاك هاك هوك. يلا جبد المسمار. وسيروا وليدي وسيروا سيروا. نزلزل نزلت قلت لك نزلزل. بقاو هنا عامين في البلاك هادي. سيروا وليدي تلعبوا، سيروا سيروا سيروا. ها رجل المسمار، شد بيا السلوم. ها رجل. هيا كي جات قد ولا من قد؟ قد. مالك تا هي خاصها الدم يعطي. يلا سير هاك غسل الاول والحق على المحل واخا. يلا الله يعاونك. وسيروا لي سيروا تسير. التجدير الرياضي فريقنا والحل رئيسنا، التجدير الرياضي فريقنا والحل رئيسنا، التجدير الرياضي فريقنا والحل رئيسنا. سيروا نزوركم قول البو. يلا شباب العويلة يا ربي تحفظوا لينا، هذاك شباب العويلة يا ربي تحفظوا لينا، لا نقص وليداتو تفرقا مع غلباتو، لا نقص وليداتو تفرقا مع غلباتو، هذاك شباب العويلة يا ربي تحفظوا لينا، هذاك شباب العويلة يا ربي تحفظوا لينا، لا نقص وليداتو تفرقا مع غلباتو، لا نقص وليداتو تفرقا مع غلباتو. وكال عطاه الشرويط مركاها بلا طيب، وكال عطاها الشرويط مركاها بلا طيب، شباب عويلة يا ربي تحفظوا لينا، هذا شباب عويلة ونعرق دارينا. الدكان عطاها الشرويط مركاها بلا طيب، والكان عطاها الشرويط مركاها بلا طيب، هذاك شباب عويلة ومعرقة دارينا، هذاك شباب عويلة ومعرقة دارينا. الحاج اللجنة راه عاودت رجعت. بوعلام ما بقاش كيخرج من البيرو، راه ولا يبات تما. كمل كمل لانغوست كمل. قلت لك اسيدي كان عندنا واحد الماتش واعر مع اولمبيك ولاد عبو، كان خاصنا نربحو ب 5-0 بالقله بالقله 5-0. مشينا سيدي لل terrain ما لقيناش ديك الفرقة اللي غنلعبوا معاها، ديك اللي خاصها تطيح الا ربحنا حنا. شاو سيدي عندهم ال train جاو معاهم، قال لهم ما تجيوش باش نربحوا حنا ب forfait ويدوزوا هما ب goal average. وعفاريت هادو اصاحبي. كيشتي انا سالي ومعاه بلاتي نعاود ليك. وشنو درتو؟ داك التنوع ديالهم انا دار بلي حاسبه في راسي. ديت معايا تونيات اخرين وجمعت les remplaçants ديالهم وزدت عليهم شي دراري من الحومه عندنا وشي دراري من الفرقة عندنا، وكملت شي شيفورات ديال الطاكسي ولعبنا معاهم. عطيتهم سيدي 400 ريال الواحد. و l'arbitre؟ ما l'arbitre تا هو كلا حقه. وهذه والله ما تطيع على شي واحد. وبلاتي هز الحاجة انا جايك. والمشكلة الاخرين صدقوا مزيرينهم. الله يرحم باك. والله ما بقاو فاتوا ال centre. عرفتي واحد الشيفور ديال الطاكسي بالقله عنده 42 عام، ضرب عليهم الجبيوت. والله يهديك انت عنده 40 عام. شي دوك 3 ولا 4 رجال اللي جالسين ما غرضهم لا في كره ولا في والو، كلهم جاي على قبلك. على قبلي؟ دويتي معاهم؟ دويت معاهم وعمرتهم مزيان ولاو كيتقلبوا في عينيهم. دابا باش خدامين؟ وانتي تقادي كلها فاش خدام دكا الحجام عرفتيه؟ إيه كنعرفو، كنت ديما قدامه ما تيديها فيا. ولانغوس بال détail. ويلي على ال détail، دابا راه ولا مدرب الفريق ديالنا. OK. واش درتو؟ واش درنا؟ Première mi-temps خرجنا خاسرين 2-0. اييه. Oui. Deuxième mi-temps زدتو سيدي 500 درهم. بزز باش ربحنا ب 3-0. وهي تحطو. واشنو؟ فرتكنا الجوقه من ال terrain. ما تنعتيش. كنا خايفين. اش كتخابروا عاوتاني؟ والو، كانوا راه الخطاب اللي جبت ليها باش ما تقوليش ما خداماش معاك. شتي هذاك التيميل كان معلم، دابا ولا تيبيع الثوب. وداك اللي متكالي؟ هذاك ديما مزيز ولابس مزيان، لا خدمة لا ردمه، قال ورث على باه والله اعلم. وكيشرب؟ متحد فيهم ما كيشرب، ولكن كيضربوا شي شقيف ساعة ساعة. شكون فيهم تيلعب كره مزيان؟ هو كلهم زرقين. وهادشي انا غير كنقجم معاك. ويلي بزغ العلا، هللوا يا شباب العوينة، أنحن في اليقظة أم في الحلم؟ أطلت علينا بشرى احتفال بكرة القدم، الحاج أهدانا فرقة أين كرمه من الكرم؟ ليدم جودك وكرمك يا فخر القبائل والأمم. هذا هو الحاج الذي أخرج حي العوينة من العدم. لساني وقلبي يهتفان لتحيا كرة القدم. بارك الله عليك، بارك الله عليك. غادي يبداو يتسابقوا عليك، عندك غير تحيري. انا حيره من دابا. وتلقيني نمشي في حالي. تزوجت بعدا. وتقادي بعدا تقادي. ماني عوجه. ها هما جدو تاع عندك وحقك فيهم مزيان تتغلبهم انت. ها واش الشبه تيغلبكم؟ لا. شوف راسي عريان قدام الناس وعليا باليمين باش يحلفوا رؤساء الجماعات. يا مشيتي تربحتيني يا تا الجماعة نسمح لك فيها. وانت والله مشيتي تغلبتيني انت وهالمرضى اللي جايب يا الفيلاج لا باقي عمرت وانا. واش الا ربحتيني انت وهاللحيه نتفها ليا. والله مشيت شديتك يا ما نخلي لك فيها شي زغبه. ودابا نشوفوا، ودابا نشوفوا واحدة اخرى. دابا نشوفوا. كلشي مزيان السي بوعلام؟ من الحميدين الشاكرين ديال المعارضة في الكره. ها انت اللي مشعل عليا العافية وباغي مازال ال terrain ديال جماعة دلبوفي. وحطينا الطلب 3 ايام هادي. ايه وليني ما قلتيش لنا امتى بغيتي. بغينا الثلاث، الخميس والسبت. اختاريتي الايامات اللي كندربوا فيهم حنا. وعطينا الاثنين السي بوعلام. الاثنين كندرب الجمعية النسوية النهار كله وانت كطيح الظلمة. واخا تعطينا الاربع والجمعة. الاربع والجمعة كنصلحوا. واش هاد ال terrain ما يستراحش؟ نبقاو نشتفوا عليه كاع السيمانة. شو شي ايامات اخرى؟ ما بقى نهار، السيمانة راه هي هادية السي بوعلام. هو هي السيمانة قصارتو، كون كان فيها 10 ايام تكون مزيانه. ولكن انا غنقول راني في البرلمان يزيدونا يومين ولا 3 ايام ولا حتى 4 ايام باش الحاج يبقى على خاطره. السلام عليكم. وعليكم السلام. سي علي قول لنا اش قال لك الرئيس؟ عييت ما نسيس معاه، ما بغاش يعطينا ال terrain. لانكوس غنترينيو في البحر. عندك الحق، الرملة كتربي الركابي. وانت ما شتيش رونالدو ركابيه قداش رباهم غير بالرمله. انتوما دركا وجدتوا واجدين قد نعول عليكم. عول علينا رجاله. رجاله. امتى الماتش؟ سيدي الماتش نهار السبت. هاد السبت هذا؟ لا السبت الاخر. دراري قرب الوقت. الشباب باقي لكم 10 ايام. المهم انا شفتك ما درت معايا والو. واش انت دابا ما لاقي شغل؟ فين ما نخرج نلقاك واقف كتسناني هنا. وصبر شوية. وراك انت اللي نشبتيني وما رديتي عليا جواب. وليت ديما كنمشي نتقدى للحاج، كنمشي عندهم للدار زعما باش نشوف السعديه. عرفتي من نهار الشتا ما بقاش كيجيني النعاس. بصح حتى هي مرة كتضحك ليا. كتضحك معاك وغتوكلها وتشرب هاد الضحك. وعلاش مالي انا غنبقى بحري نجر الشباك؟ راه غنطلع قرات فاش غنتزوج بها وديك الساعة نشري ليها اللي بغات. هي دابا باغي دجاجه بكمونه. هي قلتي لي غتهضري مع الحاج، هضرتي معاه بعدا؟ راني هضرت معاه بصح. وانا غادي نزفط عليك ولا تهضرت معاه؟ وهاكي شي سريد ليه تاك. عاوتاني السرديل. السلام عليكم. امتى غتسدوا؟ مازال شوية. عطيني واحد. عطيها واحد كيلو بقري هبره. عرفتي هادشي علاش؟ ويلي عرفت علاش انت ما عرفتش. الله يقوي الخير، تلقاه في اخرتك ان شاء الله. وجيبي لي شي خبيرة زينة، راه شفت هاد الايامات كثر على الزحام. وانت كلهم طامعين على فلوس الحاج. الا انا لا منان والله ما كنفكر في هادشي. يا انا عليك البانضي فسير تفكر. شوف ما يكون على الخير، وتعال خليهم يتسابقوا ويجريو. تبن كيجري حويديه غتبقى على السبوله التامره اراره. بسم الله. وقلت لك تلقاه في اخرتك. عطيني واحد 4 دجاج ترى الشهر وحيد لي الجلدة. راه غنحيد لك الجلدة حتى الا ما خلصتيش. المباراة التي جمعت الفريقين اليوم الثلاثاء في مدينة سايتاما اليابانية في المحطة الأولى من الجولة الآسيوية التي يقوم بها أبطال الدوري الإنجليزي. درت لك موعد معاها 4 العشية في الجردة. راك ما طردت صاحبي، سكت شوية خلينا نخدم. مالك اصاحبي؟ الموعد دبرنا لك عليه، اش باقي بغيتي؟ ولكن انا راه باقي ما قررتش. انضم ديفيد بيكهام إلى رفاقه الجدد في فريق لوس أنجلوس جالاكسي. كتفلى عليا، كتفلى عليا صاحبي. ما كنتفلاش، باقي ما قررتش وصافي. غادي تمشي للميعاد. لفترة بسيطة بسبب إصابة. هكاك غادي تلعبي كرة، لعبي كرة، تلعبي كرة هنا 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 هنا. واش هاد الكرة ولات كتلعب؟ انا هنا. ما ترتاحيش فيا. سير سير تريح، دوز تريح، ريح. انا هنا. لعبي صاحبتي، لعبي لعبي كرة صاحبتي، سير شدي. ها ومني حلفتي والله ما نحنتك، انا جاي نريح، راهم بلاصيني على ما نجي. اجي عليك كرة. شحال هادي ما لعبت. وجرادي؟ شمن جرادي؟ ال gazon بحال اللي كيكون في التيرانات، طبيعة زعما. في الصيف ملي كنت كنمشي للعروبية في الصيف كان كيعجبني ننزل لقاع البير ونجلس نتفرج في الجران. انا عزيز عليا الجران وخصوصا في الصيف. الله اعلم كي غيكون هذا الصيف الجاي. ايوا بحال الصيف اللي فات. وهي هي الهضرة اللي كتقول كلها معاني، منين تجيب هاد الحكمة منين؟ قريت شوية في الجامع، كان الفقي كيسلخنا، داكشي علاش تعلمنا بزاف ديال الحوايج، شلا حوايج تعلمت. عزيز عليك رونالدو؟ رونالدو شكون هاد؟ ايوا ويلي، شكون اللي ما عزيزش عليه رونالدو بالعمان والنوار؟ كتبغي النوار؟ شحال اليوم في الشهر؟ علاش؟ هكاك كيعجبني نحسب حتى 30 في الشهر، كيدوز الوقت دغيا ملي كنبدا نحسب. ملي كنت جاي دزت على واحد البناي معلق فوق واحد الدار الفوق، وقلت باز سيدي وما خاف ما والو. سبحان الله العظيم. ها صافي مشيتي. وما بغيتش نبقى نصدع لك راسك بالهضره. انا بالعكس كنستفيد منك بزاف. خاصني نشكرك بزاف. لا انا اللي خاصني نشكرك. لا انا اللي خاصني نشكرك ونشكرك بزاف. انا اللي تهلا تهلا. صافي نضرتو رختي المسمار. شنو مسمار؟ الزواج. ما هضرتوش على الزواج. وعلاش هضرتو؟ لا والو، ويني تعارفنا. مكلخ وغتبقى ديما مكلخ. واش انا جايب لك البنت حتى لبين يديك وكتقول لي تعارفنا؟ باقي ما قررتش. قلتها لك شحال من مرة. اشنو باغي؟ اشنو باغي؟ قول لي اشنو بغيتي؟ اشنو باغي؟ ضرب معاك انا تماره، شحال ديال تماره ضرب معاك؟ وانا ما قلتلكش ضرب معايا تماره. ومخليش غلاتي. ولاش تخليش غلاتك؟ لاش؟ باش نجوجك. وما باغيش نتزوج حتى لدابا، حتى لدابا. لا ما عمرني ما قلت لك انا باغي نتزوج. عقل على هادشي اللي كدير، عقل عليه مزيان، عقل عليه مزيان، وراني غنخلفو فيك. ها بلاتي. لا ها علي شنو ها؟ وبلا القادر. نعم اسيد الحاج. انت ما ناويش تخرج تاني ولا شنو؟ ومع من اسيد؟ نخرج بخمس بحرية. لا فين مشاو؟ مشاو يترينيو زعما لاعبين مع البارسا. لا تهكمش، لا تهكمش. انا كنعرفها شنو هي. يا كاين اللي كيلعب فيها داك المسندر. ولا اني نسيت الحاج، راه 15 يوم هذه وانا كنخرج ب10، اليوم ما ولاو على 5. اللي هضرت معاه تيقول لي راه اللهم الكره ولا البحر. وفين مشاو؟ وهذوك الخمسة حضروا عينيهم تاعي، ومني بان لهم ما بقى ما يدار مشاو يعيدوا مع والديهم. عيدوا مع والديهم؟ ايه. جاد وجماد وفين هو العيد؟ العيد راه باقي. وقول انت سيد الحاج. خزيت جلوس الحاج، ما الحاج؟ ولا جبت لك السمية ديال ذاك l'arbitre. اسمو؟ عبد الرحمن facteur. الرحمن facteur. قلت لك هذا الماتش. نعم. خصك شي حاجة؟ الله يسر اسيدي، الله يعاون، الله يسر، الله يسر، خلينا نقضيو غرضنا. قول لي راه ما قلت، وراه ما قلتي والو، قول. اش نقول لك علي؟ راه انت اللي من قبيلة ما قلتي لي والو. ياك عبد الرحمن، واش انا من الصباح وانا كنشرح لك اصاحبي؟ اللي عليا شوف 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 علي، اللي عليا انا هو l'attaquant نخرجوا لهم، هو اللي عندهم. شوف شغلك هذاك، دبر راسك، حنا خصنا نربحوا. الحولية العيد راه على حسابنا. الحولي؟ ايه، ولكن خصكم تعاونوا معايا. واش غنجيو نربحكم؟ راه ما يمكنش علي، خصنا نبنيو شي خطه. واخا دير لينا انت خطه، راه خدمتك هادي، انت مولف هادشي. اسمح لي الله يخليك، اش مولف انا؟ اش مولف؟ واه عبد الرحمن، وعبد الرحمن راه حنا جايبين حولي، جايبين حولي ديال 40,000 ريال، هذاك الشيء اللي غيعجب مالين الدار. شوف خرج لينا محالطكم، حنا غادي نتفاهموا معاه. صافي؟ صافي. باقية حاجة اخرى؟ لا لا صافي. شوف هاد الهضرة ساليناها. صافي. تفاهمنا. تفاهمنا. الله يعاونك. شوف علي يكون سمينه. نوضي نوضي نوضي، دوي مع بنتك، زيني لها الدكالي باش تجيبو جبير، راه غيمشي ليا البرلمان. تا عجب البرلمان الهضرة. وانت انا اللي عارف. نوضي. نوض نوض نوض، راه العشاء ودا، نوض نوض تصلي. وكلت عليك الله. انا غنمشي نهضر معاه. كيف جاك؟ شكون؟ شكون؟ الدكالي. صافي ما قلت حاجة. راه كيحشم. واش كتيقي بيا؟ تيخودي الدكالي وتهناي، راه الدري مزيان وعنده الحانوت ديالو. Langouste. Langouste؟ وما كيعرف حتى يمشي. والطانوضه تيمشي بحال الكويريه القدام. وراه شيباني. وهذاك الاخر شرويط. شرويط؟ واش هادي سميه بعدا؟ والبنت اللي كتفكر تسمع هاد السمية تهرب. المهم انت كلشي باغي يخطبني حرت. كلشي باغي يخطبك. السعديه راه ما عندك علاش تحيري، خودي الدكالي وتهناي. الاخرين راه كلهم سكيريه، راه شي نهار غادي يخليو دار بوك اولا ينساو ويباتوا في الزنقة. حي ما خصناش بهم، والله ما نتزوج بهم، ما بغيتش. ها شفتي؟ شوفي نهار السبت انت والدكالي الخطبة والكتاب، وها انت طرقتي المسمار. والاخرين ما بقى عندهم ما يقولوا. هذا الدكالي في راسو وهو رابط عليها. متى تقولي واخا؟ واش هو غيلقى بحسن منك؟ لا والو ما دواش. خصنا نتفاهموا الاخوان، راه ما يمكنش تاخذ ثلاثة ديال الرجال، خصكم تفهموا هاد القضية هادي. والقضية رانا فاهمينها. والمراة راه تتاخذ الراجل اللي كتبغي. اشنو زعما كتبغيك انت؟ ما قلتش هادشي. وشنو قلتي؟ كتاخذ الراجل اللي كتبغي، كتبغيك انت، غتزوج بك انت. هادشي اللي قلتي ولا لا؟ ما قلتش هادشي. ايه وشنو قلتي؟ ايه وشنو قلتي؟ وراه هي تختار. ها دابا متفقين، هي تختار. ما عمرها تختار شي راجل بحالك، ديما مودر في البحر. انت كتحسب راسك صحفي بصح؟ 20 عام هادي كتبتي جوج حروف في ال journal ما كيقرا حد، من داك النهار وانت مصد علينا راسنا. والراجل هو اللي يكون معول على راسو. بحالك انت زعما؟ ايه بحالي انا. وانا ما معولش انا على الوالد يخدمني ولا يوكلني ولا يشربني. على من كتهضر؟ على شي وحدين. وانت بعدا جابك للجواج، ياك الدار نهار وما طال وانت كتمص في دم عباد الله. هذه خدمة هذه؟ حجام الاخر. ايه حجام ويني بمحل. وشوف انت اللي النهار المخير كتصور فيه كيلو ديال السردين، اش تاكليه ولا تبيعيه. دابا يقول لي اش عندها ما دير بك انت. بلاتي بلاتي، واش شفتوها بعدا كي دايرة؟ شفتوها كي دايرة؟ انا بعدا كتبان لي ما فيها حتى حاجة مكاده. إيه عندك الحق، والله ما زوينة. علاش باغي تتزوج بها؟ ما قلتش باغي نتزوج بها. واش قلتي؟ وقلت في المثال الا كانت غادا تتزوج وغادا تاخذ شي راجل برزقو بحالي، ولكن انا راه الواحد خصو يرد البال، الواحد خصو يشوف القنوفه، يشوف النيف. شفتوا النيف؟ النيف بحال المنقر ديال البلاج. لا لا انا ما متفقش، نيفها ماشي بحال المنقر بلاج. وانت اش كتعرف في الزين؟ تقدر تكون عاوتاني ما تعرفش طيب، ما تعرفش تعجن. وهذه بحال علمك عليها الله. ولا كنتي كتبغي دوك الشهيوات مشيتي خلا. شوفوا كل واحد يضرب على راسه، انا ما غاديش نبقى نتسناها تعزل ولا تختار، انا غادي نمشي نهضر مع الحاج ولا ما كاين ماتش. حتى انا غادي نمشي نهضر مع الحاج ولا ما كاين ماتش. الطرح تزير. شنو الطرح هذا؟ انت ما خايفش يفوزوا بك بها؟ لا. ومالك مقلق؟ ما عجبانيش، ما شتيش قنوفتها ونيفها كي دايرين. مال قنوفتها ونيفها؟ راه هذاك الشيء قلتو انا قدام الاخرين باش ينيسوا يعطوك باتساع. لا راني نيفها داير بحال منقر باللارج. وما تنرفينيش، ما تنرفينيش اصاحبي، راني قلت هذاك الشيء بالعاني قدام الاخرين. وانت اش بغيتي بنيفها ولا قنوفتها؟ وعلقهم في كادر. نهار السبت ان شاء الله غادي تتزوج. السبت؟ لا ما نصيبش السبت، راه تابعني الماتش. ومن قبل الماتش مع 12 يجيو العدول وتكاتبوا، ومن بعد سير زعرط مع راسك كيف ما بغيتي. انا راه كلشي قديتو لك. واضحك اضحك اصاحبي واضحك، راه والله ما تلقى بحال هاد الوجيبه واخا طير وتنزل. عندك تنساني، عندك تنساني ملي تولي نسيب الحاج. لا oui لا اضرب. اش الله يجعل كل شيء مبارك مسعود. الله يبارك فيك. لبسوا لبسوا. هنا. هز راسك هز راسك هز راسك. عيساوي. لا ماشي بيت اصاحبي، راك كفره باش تشدني من توني. لا ماشي لعبه ديال لونغوس. الاربعة. كل الطعام كما عطينا الدجاج. شوية شوية شوية. طيحه في الطعام طيحه وحده. الله يكثر خيرك الحاج. شوية شوية. عفاريت السي صح كياكلوا كياكلوا مع الجريومه. عرفتي الحاج ماتش مربوح. وين ماتش فيهم؟ راجل لا ماتشات هما، كاين الماتش ديال قتا، الماتش ديال الانتخابات. غنربحوهم بجوج ان شاء الله. انما خصني نمشي نتقص على العدو باش نعرف الخطة. يا سير الله يعاون. قول لي الحاج ما خاصكش شي واحد يعاونك. واش غادي تعاون؟ دي عايد الانتخابات العمل. انا راه راجل مثقف والعائلة ديالكم خاصها شي راجل مثقف اللي يرفع من المعنويات ديال العائلة المحترمة ديالكم. انما عندي لك واحد الطلب. طلب؟ لانغوست وحتى من بعد راك كتشوفنا غرقين في المشاكل. الحاج راه غرق في المشاكل. هذا مالو؟ اذا علاش كيقلب؟ ما فهمتي والو الحاج. وما فهمت حتى حاجة ما فهمت. الحاج راه كلهم باغيين يتناسبوا معاك، عارفينك ناجح في الانتخابات، باغيين يدبروا على راسهم. كيقولوا راه هذه هي الوجيبه. وبيني وبينك عليني تخصني هذيك الدريه نجوجها، بدات كتخرج الطريق. وغادي تزوجها للدكالي. ولاش الدكالي؟ والحاج راه تفهمنا، الا ما عندنا دكالي ما عندنا فرقه، لا برلمان لا جماعة. ها الاخر جاي حتى هو. خير ابو الحاج. خير ابو. شكون انت؟ شرويط خدام عندك ابو الحاج. الفيرما؟ لا في الباركو. وين باركو فيه؟ مراة مربعه. سميه. وراه كاملين اسمهم سميه. سميه ربعه الحاج. واش بغيتي دروك؟ دابا ابو الحاج عندي واحد الفكرة، الا بغيتي نربحوا الماتش ونديروه في جيبنا. اشنا هي هاد الفكرة؟ البوهالي داك اللاعب اللي عندهم زوين صحيبي، نقدر نشوف معاه. كي غدير ليه؟ غادي نمشي نهضر معاه ونقول ليه غندخل ال carré 18 طيحني، ديك الساعة l'arbitre بزز منه غيسافر بيلانتي. يا ولا ما خشيتيهاش في الشبكة نصدقوا خاسرين الفلوس على والو. لا لا الحاج ماشي هو اللي غيشوتو. علاش؟ شكون اللي غيشوت بيلانتي؟ الدكالي. والله الا شاتا شي حد من غيري انا. ولا فلتيه؟ انا اللي فلت بيلانتي. انا راه عمري في حياتي فلت شي بيلانتي. كان كنهضر على هاد البيلانتي، لا فلتيه هاد البيلانتي. ما عقلتيش على سقراطيس فيها بلاتيني براسو وتزقل بيلانتي. وعلاش ما نديروش واحد القضية اخرى؟ نشريو هنا هذاك اللي حاضي القفز. شكون؟ القول. قول لا عندكش ما تقول. يلا. لا القول ما كنعرفوش، ولكن حتى هو نقدر زعما نشوف معاه حتى هو. ولا تفاهمت يا سيدي مع القول، لاش غنشوت هاد البيلانتي؟ ها الله يرضي عليك، عم سعد خسران الفلوس. هذاك صاحبك اللي قلتي له قول شحال كيطلب؟ غنشري ليه 5 يطرو الزيت الحاج. 5 بزاف هو. شوف بالحاج بغيت نطلبك واحد الطليبه. طليبه؟ نطلبك. تشرويط ماشي دابا، ماشي دابا حتى من بعد. سير راه الحاج غرق في المشاكل. سير سير صافي كمل. الله يخلف. شافي سير. هادو مالهم؟ يلا. انت غتشد شرويط. اش غنشد فيه؟ انت راه كيطيح وحده. المهم الخطة ديالنا هي هذه 4 4 2، كلشي غادي يلعب على البوهالي. شوفار ها اش كدير؟ ها اش كدير؟ اش كدير؟ اش كدير؟ اش كدير؟ شتي يا سي الخطة عندك فين خرجتنا؟ اش داك تتقوسس عليهم كاع؟ والله كون ما كان لقيت كيعرفني تبقيتي هنا. حسيت يلا حيد، سير سير بغد، سير عيقني، سير هي. وي ديلي هذا ديلي ديلي ولا نخليه خلي هكا. حيدي حيدي ديك الكار العبدامه والعبدامه وجهه صحيح. اش كدير اصاحبي؟ واش بغيت تفتحني؟ ها رزقك، ما شتيني ما شتك. ولي لي لي في مشغل حبيبتي وتعيط حبيبتي واحد البلاد اصاحبي. دير جنانه عسل. ما لقيتي فين تعلق الشمال، كلشي خليتيه بقات لك الكره. انا ما كنفهمش الكره، عندك الحق اس، واني كنحترم راسي ماشي بحالك مشوه. انا راه ما كندي شاعر كتاب البحرية، وانا ما كنبنيش السوق ونسى القنطرة ولا نحفر حفره والغد نسدها باش نلقى فين نبخمخ. كتهمني قولها بالعربية، قول بالعربية كتهمني. كنتهمك هي. سمعتوها عبادي تهمني بشفره. لا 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 اسمح لي الحاج ما تهمكش. وانت مالك اخويا؟ اش حاج شطيتك؟ انا شاهد، الحاج قال لك بنيتي السوق ونسيتي القنطرة. ايه المرة الجاية ما كاين لا سوق لا قنطرة، واللي وصل لودني هذا ما غنحكوا لا لودنينا لا لمناخرنا، ومرة الجاية ما كاين لا مرة الجاية لا جوج. بلاصتي والله لا شديتيها، اليوم اليمين باش يحلفوا رؤساء الجماعات، يا بلاصتي لا شديتيها الباطي. ما كاينش باطي قدك، او جا السلوقك انا شفرنا انا والله ما مشيت انا حيد حيد حيد. على الحاج درت معاه حولي بقرون. حولي بقرون، حنا باغيين نخطبوا عندو براك عليا. الله يهديك الحاج، الله يهديك. الحاج مليح، مليح الحاج مليح، الفرج البلوطة. بسم الله عم وعيد مع حيد 40. لا لا الحاج لا لا صافي قتل الغرض. لا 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 صاحبي درتينا لا. يلا صافي الحاج الحسين علي صافي زيد الحاج ارحمني. لا ما موجودش والله ما موجود. اعطيني على الاقل واحد الشهر. شهر؟ والناس اللي وجدوا كل شيء شنو غنقول لهم؟ وانا الشهر يلا يقدني باش ندخل دماغي قصة هاد الزواج. غدا ما يمكنش. الدكوالي انت راك صاحبي، شحال هادي وانت صاحبي، ودابا ملي بغيت نعاونك. لا ما تعاونيش، ملي وجدت لك كل شيء تنادم معايا الحال. هس راه الناس ماشي مونيكا تلعب بهم كيف ما بغيتي. هذا راه الحاج، واش كتسمع شنو هي الحاج؟ راه الحاج، واش غادي تفلاو به كراك؟ اجي يا علي، علاش ما تتزوجش بها انت اللي داير هاد القيامة هادي كلها؟ انا ما نقدرش، انا راني مراضع معاها. وانت اللي صاحبي لا تزوج بها. وقلتها لك؟ قلتيها ليا. وسيدي اسمح لي تنادم معايا الحال. صافي صافي ما تقلقش، ما تقلقش صافي. ها ما غاديش تحشمني غدا، ها ما غاديش تحشمني. سير البنية راه مزيانه وكتبغيك وكتعرف تلعب الكره، غادي تبدا انت وياها تلعبوا الكره. الدكالي كون ناضي غدا. وليلة كحلة هادي. لا. لا الصهطو السي خلينا نصهطو. راه باقي حتى الغدا يا صاحبي. لا ولا قالوا لي. هاشينا الاخوان مستعدين؟ مستعدين. ما خاصكم حتى حاجة والو. كل شيء مزيان الحاج الله يخلف. والحاج غاديك التقليه شوية غيلفتنا على القلب، ما كنتيش تكتر. وها الحاج بغا يفرح بكم وصافي. حتى حنا غادي نحمروا ليه وجهه. يا شوف خاصكم تربحوا لي هذوك الشمال. والحاج غادي نربحوهم ونفوتوا الرباح ليه ان شاء الله. بلا غش بلا تحرميه. شوف الحاج راه ما كاينش اللي يخدم معاك لا باريه. في الحقيقة الاخوان راه سمعنا شي حاجة. شوف راه الدراري انا كنعرفهم واحد واحد، حتى واحد فيهم ما شاد شي حاجة. الدراري شادين شي فلوس؟ لا لا شاد الهضرة الحاج بالعمى. بغيت انا راه سمعت شي تنقنيقه. والحاج راه غير كذوب، راه بالعاني باش يديموراليزيو الدراري على قبل الماتش. وكاينه حاجة تحلفوا وحق هذا الوالي وحق هذا الوالي وبركة هذا الوالي وبركة هذا الوالي ما نبيع الماتش ما نبيع الماتش ما ندير اليد مع العدو ما ندير اليد مع العدو. الا خنت الامانة لا خنت الامانة الله يجعل هذا الوالي يخرج فيا الله يجعل هذا الوالي يخرج فيا ويرزيني في صحتي وصحة ولادي ويرزيني في صحتي وصحة ولادي. امين امين. ها وكشتو ما جاش زيد عاد. مرحبا بك. تبارك الله عليكم، الله يعطيكم الصحة. مرحبا بكم العيالات. بسم الله، تفضلي بنتي. مرحبا بلاله منانة. الله يكمل بخير. بارك الله فيك. مرحبا لاله. مرحبا. الله يخليك. بسم الله. الله يجعل كلشي مبارك مسعود، الله يكمل بخير. الله يبارك فيك، عقبال عندك ان شاء الله. انا بعد راني كاع ما عرفت علاش جيت. تبركي وسكتي. تقولي لي اش واقع؟ انت ما فخبركش. وبالعمى السعودية مال اخويتي تخطبت. دخلنا عليك بالله. والله العظيم. هذيك الحمقى اللي تضل النهار كامل وهي تجري. هذيك الحمقى وعرفتي مع من اختي؟ الحجام. هذاك الوليد الزوين. هذاك الوليد الزوين. وما عرفت اخوتي علاش جاتها. ايوا كلها كي جاتو كيتشي بعطين. باص لا باص باص. كيخلع وشوف واسمع تجديد كيخلع وشوف. مبروك علينا هذه بداية، مازال مازال. مبروك علينا هذه البداية، مازال مازال. مبروك علينا هذه البداية. عدول قول راه غادي يتلعب. صافي عندكم ولا تقولوا عبد السلام حيدك قول. اجي شت الدكالي ما جاش. وراه غادي يجي مع الحاج. انا ما فخبركش؟ لا. وراه عندو الخطبة اليوم مع عبد الحاج. ها؟ وهادشي كاع ما في راسنا. ولا بيتها تكون في راسك؟ على مالك انت اللي غادي تتزوج بها؟ ماشي معقول. ولعب معنا في الفرقة يدرج عنا الخطبة ديالو. التفليه هادي. واش تروي؟ راه هي اللي بغات. لا لا كاين شي حاجة ماشي هي هذيك، خاص المسائل توضح. واحسن نيت هناتنا. جات مشات وحده تجي 10 كاع. اطلقنا المعلم، راه تابعنا الماتش. بسم الله. كول كول. زيري زيري عليا هادشي، زيري. سعدية فرحانة. وشنو راه جواجات؟ يلا وسربيونا راه العدول بدا كيتقلقوا. رحنا موجودين، انت سربي سربي يلا. يلا وانت حنا رحنا موجودين وطلقونا سربيو. حيد حيد عليا هادشي، حيد حيد. علي يضحك فين ولدك؟ يعني كان حداك. كان حدايا. زيد وريني. وين؟ دار الكذب بالله. حاج تبعني تبعني يا الحاج. انا تابعك سيدي نشوفها الصيور فين غادي يخرج. اول حاجة غادي ندير ملي نولي الرئيس تاع الجماعة غادي نصيفط ليه هذيك اللجنة ديال الهديم يهدموا ليه هذاك الحانوت اللي متصل. لا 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 الحاج، وهذه ماشي ديالك، وهو راه فكر في المصلحة عاود. ديالاش المصلحة علي؟ قول لي ديالاش. عنده الماتش هو الاول، وراك عارفه الحاج الا ربحنا عايش غادي نضروا هذاك الشمال ديال بوعلام في خاطر. يعني ما كنتوش تسبقوا هذا الروين هذا، تتصبروا عا شوية زربانين. راي العيالات خزيت. سمعوا الدراري، الخطة ديالنا 11 11 هي 22، ولبسوهم techniquement pratiquement psychiquement. يلا ليش نتوما لابس هذا؟ خاصو يتربى. الدراري جاو مع الصباح وهي لطفات عليه الشمعة. قول له فين كنت؟ صاحبنا الدكالي اليوم تزوج سعديه بنت الحاج، وهذا الشيء علاش تعطلنا كاملين. قولها خفتينا نخطفوها عليك. ايوا شنو اللي نقص؟ ما يلبسش شراوط تا هو. خاصو يتربى. أيها اللاعبون الأشاوس، أين المفر؟ التيران أمامكم والعدو بعلام وراءكم، وليس لكم والله إلا اللعب وتحقيق النصر. واعلموا أنكم في ملعب سيدي الخدير، وقد استقبلكم عدوكم بجمهوره وشعارته الخاوية، وأنتم لا أسلحة لكم إلا أركابكم، ولا وزر إلا ما تسجلونه على عدوكم من إصابات كثيرة بإذن الله، والله لا يضيع أجر من أحسن عملا. يلا الدراري، يلا يلا يلا. فراج جمال الحاج. الله أكبر. والله سيدي هذا اللي قال لك درك. يلا الدراري يلا. لا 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 انا خصك تخرجني، انا خصك تخرجني، انا خصك تخرجني. سوي بوهاني هذه كرة. الحاج الله يجعل كلشي مبارك مسعود. وتدير ودوز لعندي. حتى الماتش مبيوع. الاربيط واكل والله الا واكل. تكالموا الدراري تكالموا. ايها اللاعبون العشاوي. فين من برول تاع الهضرة الشاويش؟ تي قلت لك جيب الظلمي. الظلمي راه كبر وتاع يخلعهم، ولا نقول تاع يخلعهم. نوض باش طيطك ونوض، عطي لهذا شطيطو ينوض. ما غاديش يلعب، انا اللي كنقرر شكون غيلعب وشكون ما غيلعبش. فرقتي هادي وانا اللي كنقرر شكون يدخل وشكون ما يدخلش. انا كنحتاج. انت غتمشي في حالك، ها عار الله لما تفرق ليا مع فرقتي. انت ما كتعرف حتى حاجة. عطينا سيدي حسن. اش كيخرب؟ نوض وليدي تحزم وندخل دابا على بوك الحاج. شي حكمه. يلا نوض. السلام عليكم. تفضلوا سيدي معنا، تفضلوا معنا. نوض سيدي نوض، تفضلوا معنا. انا اللي عندي بغيتينا الحاج انا المرك. هادشي ليك، هادشي اللي بان ليا. انا هو موحى الاربيط، انا هو موحى، عطيني حمر، انا هو موحى. يلا شرويط شرويط طلع معاه شرويط. سير شرويط فوالا بيان تخور هنا. سير شرويط سير. والله لا تشات هاد البيرانتي. خلينا البوهاني يكمل الماتش. والله ما غيكمل هاد الماتش. والبوهاني وصافي اصاحبي. وشنو درتي معايا؟ وطلقنا اصاحبي نعطيك 2000 ريال. 10000 ريال. 4000 ريال هي اللي كاينه. هاك الله يربح. يلا زيد. صافي اسيدي الحاج درناهم بجوجنا. عياو.